مساء الخير عليكم, vous êtes sur ma chaîne Soumi Cake. Alors aujourd'hui, جيتكم une recette جديدة وبنينة بزاف. C'est des verrines crumble citron meringuée. ان شاء الله تعجبكم هاد لا recette وتجربوها وتقولوا لي رايكم en commentaire وتبعتوا لي vos retours في le groupe تاعي فيسبوك اللي اسمه vos retours avec Soumi Cake ولا sur ma page Facebook et Instagram اللي اسمهم Soumi Cake. Voilà, تبعوا معايا la recette. Alors بسم الله نبداو. مقسومه en 3 recettes. La recette هذه فيها la première étape c'est le crumble. عندنا جبت لكم une recette très très facile اللي كامل تقدروا ديروها. اللي عندنا فيها 60 g de beurre, 60 g de sucre cristallisé et 60 g de farine, vanille et la pincée de sel bien sûr. Alors بسم الله نبداو نحطوا le beurre, le sucre ونزيدو la farine. يعني كامل les ingrédients pardon à la fois. Voilà, bien sûr tamisé. Voilà, كما راكم تشوفوا هنايا. une remarque c'est que le crumble ما يتعجنش. je veux dire شغل comme un sablage. ما تعجنوش يدكم, ديروا يبقى مفتت, لازم يبقى هكذاك. c'est ça crumble باش يجيكم croustillant. c'est ça, هذه هي la recette. ده هو le principe تاع هاد كما راكم تشوفوا ما رانيش نعجن. فوالا يبقى لكم هكايا صابلي مفتت. très bien. Voilà. هنا la recette c'est bon, la préparation est prête. هنا نحكمو bien sûr un plateau avec du papier cuisson ونحطو le mélange complet وتزيدو تفتحوا la pâte كما راكم تشوفوا. وين تشوفوها تكون فيها le beurre بزيادة تزيدو تفتحوها avec les ingrédients secs اللي بقاو. فوالا كما راكم تشوفوا هكذا تحطوها كامل في لو بلاطو, تفتحوا كامل لا بريباراسيون وديروها في لو فور bien sûr اللي يكون préchauffé à 180 degrés. Voilà, très bien. دوكا نروحوا l'étape deuxième اللي هي la crème au citron. عندنا 2 œufs, 100 g de sucre glace, عندنا 85 g de jus de citron et عندنا 50 g de beurre, la pincée de sel. وهنا درت لكم le zeste de citron. هذا c'est facultatif. انا personnellement ما درتوش باسكو ما نحبش يجي لو زيست في فمي. فوالا سي دي غو, كل واحد كيفاش يحب. تحبوا ديروه تحبوا ما ديروهش, كيما قلت لكم سي فاكولتاتيف. الوغ هنا نحكموا اون كاسرول ونديروا لي زو avec le sucre glace tamisé bien sûr. Très bien. Et la pincée de sel. وتخلطوها avec un fouet manuel. تخلطوا très bien. نحيو كامل les grumeaux اللي يديرهم le sucre avec le jus et les œufs. Après كي تشوفوها la préparation ولات lisse تزيدوا le jus de citron pardon. Voilà. هنا ديروها sur feu doux حتى تولي لكم هاد la texture. D'accord, كيما راكم تشوفوا sur feu doux normal. كي تنحيوها من le feu تزيدوا la quantité تاع le beurre اللي قلنا عليها 50 g. Voilà, وتزيدوا تخلطوا avec le fouet manuel bien sûr. alors هنايا نتوما لا كريم راهي تبان لكم ليكيد بزاف, ما تخافوش منها. هاد لا كريم قد ما تريح تزيد تحكم روحها اي سورتو الا خليتوها تبات. دونك هاد لا كريم تقدروا ديروها في دي فيرين, تقدروا ديروها ميم في دي تارت, ما تخافوش منها.
فوالا هذه كنت درتها لكم ديجا في اون ريسيت. دوك هنا نحطها لكم لا ريسيت تاع لا تارت او سيترون. دوك اللي ما شافش لا فيديو نحطها لكم هنا شوفوها. فوالا سي لا ميم كريم برك انا حبيت نعاودها لكم باش تفهموها باش تكون بلوس ديتاي. فوالا تري بيان. هاوليك لو كرامبل كيطاب شوفوا كيفاش يطيب مفتت و كروستيون. الوغ هنا عندنا لي فيغين تاعنا نعمروهم. très bien. عملوا دائما avec une cuillère هكذا باش ما توسخوش لي فيغين وتخدموا بروبرمون. وكي تكون حبه كبيره خدموا اللي ما تدخلش بلا كويير ديروها بيدكم ماشي مشكل. فوالا سيو تعمروهم كامل كيف كيف. فوالا لازم تشوفوا بيان من البعيد كيفاش اسكو راهم سوا كيما راني ندير انا شويه تكون شويه لا بريسيزيون. الوغ هنايا سي ما توش بيرسونيل لي فيو كو ما درتش لو زيست في لا كريم. كاينين اللي في الدار اللي يحبوا لو زيست دونك درت اونتر لو كرامبل اي لا كريم اللي راح تكون درت شويه زيست دو سيترون باش كي ياكلوا يجيهم هذاك لو غو اللي يحبوه. فوالا هذه زدتها انا من عندي اللي حبيتو نتوما ديروها. فوالا هنايا راني ندير في لا كريم تري بيان. شوفوا نخدم بلا بوش باش نخدم ان طراي بروبر هكذاك و قصت شويه اون فيغين مي بيان سور تمسحوها كلش راح يكون بروبر. فوالا très bien. كيما راكم تشوفوا نزيدو نديرو اون اوتر كوش تاع الكرامبل كيما شفتوا معايا و تاني تنزيدو لو زيست دو سيترون ونزيدو لا ديرنيير كوش تاع لا كريم. فوالا شوفوا بلا بوش شحال يجي ان طرافاي بروبر خير من لا كويير. اي سورتو في هاد لي فيغين هي انا في كاع لي فيغين نخدم افيك اون بوش بصح سورتو الصغار هادو سي يتوسخو بلو رابيدمون. هنايا درت اون مورينغ ايطاليان. الوغ علاش ما درت لكمش لا ريسيت باسكو لو كان نحط لا ريسيت تجي لا فيديو بزاف طويله. دونك جو فو برومي ندير لكم لا ريسيت تاع لا مورينغ ايطاليان في اون فيديو وحدها بيان ديتايي باش تفهموها تري تري بيان. برومي وعد من عندي استناوني راهم جايين لي ريسيت. الوغ هنايا حكمت نشاليمو بيان سور لا مورينغ ايطاليان باسكو لو سيرو هذاك سيرو ا 118 دوغري من بعد نفهمكم لازم ترمومتر اي تو راهو لي زو باردون يكونوا طايبين. دونك نزيدو لهم برك بالشاليمو هكا تولي كوم اون كريم من الداخل سي تري تري بون. c'est un dessert très délicieux. جربوه vous n'allez pas regretter. voilà كيما رانا نشوفوا نحرقوا شويه هذيك لا مورينغ. فوالا تري بيان. هنايا درت اون توش اللي درت فيها لا فeuille d'or كيما راكم تشوفوا pour donner un décor une راحت لي الكلمه ان دريساج شباب. فوالا هامنيك لي فيغين تاعنا اي فوالا لو ريزولتا فينال. هذا هو راكم تشوفوا اون كوش تاع لو بسكوي كوش كريم بسكوي كريم باردون لا بسكوي زيست كريم بسكوي زيست كريم مورينغ. سي ان ديسير بزاف بنين. جربوه كيما قلت لكم ان شاء الله يعجبكم وتقولوا لي رايكم فيه واستناوني في لا ريسيت تاع لا مورينغ راهي جايه ان شاء الله باذن الله. وجدوا لي تيرمومتر وراني جايه ان شاء الله باش نديروها. فوالا راكم تشوفوا لا تكستور شوفوا كي بلا كويير سا سو فوا لي الحاله بنينه. ان شاء الله انا نخليكم هنا تهلاو في روحكم استناوني في لا بروشين فيديو ان شاء الله. سلام.